السلام عليكم ورحمة الله، تحية طيبة لجميع الأصدقاء. مبروك الفوز وهنيئا لجميع العشاق ديال المنتخب الوطني وجميع المغاربة اللي يشجعوا المنتخب الوطني من قلوبهم، لأنه كاينين بزاف ديال المغاربة عايشين معنا في البلاد ولكن ما عندهمش الروح الوطنية. على العموم هنيئا للفريق الوطني وشكرا للاعبين اللي قدموا مستوى كبير في هذه المقابلة، نساونا المقابلات الأخرين اللي ما كانوش في المستوى. على العموم المقابلة كانت ممتازة يعني من جميع الجوانب، كانوا قليل ديال الأخطاء. شفنا ياسين بونو كان مرتاح في هذه المقابلة. ننتظروا المقابلة ديال اليوم غد اللي غادي تبين لنا الفائز من هذه المقابلة هو اللي غادي نتلاقاو معاه. هنيئا مرة أخرى وشكرا لجميع اللاعبين اللي بينوا على روح وطنية كبيرة، وشكرا لجميع اللي خدم في الخفاء، يعني من الطاقم التقني اللي هي اللاعبين في ظروف اللي هي كتعرفوها ديال تهيئ، يعني خاصك تهيئ اللاعبين بدنيا ونفسيا باش يكونوا موجودين كي بحال هذه المقابلات. وكما قلت في انتظار الفائز من المقابلة ديال اليوم غد. الا شفتوا هذا الفيديو قلنا كيفاش جاكم الفريق الوطني، واش قنعكم في هذه المقابلة، واش نساكم المقابلات الاخرين، كيفاش جاكم الاداء ديال اللاعبين، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.